السعيدية هو هذاك، ما كاينش اكتظاظ كبير يعني. الأجواء الصيفية هي هذيك، هو عمر هو البحر كما كتشوفوا الأجواء حول البحر. هذا الكورنيش تاع السعيدية كما كتشوفوا الكورنيش خاوي، راهم كاين هنا في الشتا مثلا شفتوا كاين كيتبحروا. انتم كتشوفوا الأجواء هذه الدخول تاع السعيدية، انتم كتشوفوا. شوفوا الأجواء تاع المداخل تاع السعيدية هي هذيك اللي كتلاحظوا. هذه من جدة يعني عند 40 عند 40 تزيد شوية هنا المسجد، المسجد تما السوق، ها هو تما المسجد، هاي الدراسة، هاما انتم كتشوفو السعيدية. هذا الكورنيش، الكورنيش تاع السعيدية هو هذا خاوي، لحقاش الناس راه ما كاينش هنا، راه كاينين لداخل كيتبحروا كما كيعوموا في الشواطئ، كاين اللي دار الباراسولات كما كتلاحظوا. هو هذا الكورنيش ها انتم خاوي، لحقاش راه واحد الحرارة هنا، الحرارة كتقرب للشاطئ نتاع البحر في الرملة كاين تما البرودة، بقاش مع الماء وكذا والموجات. ها انت ما تشوف يديك لا يردك قليل درك مع راها شي الوحدة وربع، راه هادي هي بلاصة وقت البحر، الناس راها مبحرة تبارك الله. عندك كما كتشوفها، ها ما شفتهم كيخرجوا في البحر، ها هما صحاب البحر كان اللي يخرج كان اللي يدخل هنايا، ها هما على يدي اليسار. ها انتم كما كتشوفوا الناس راها مبحرة، ها انتم كتشوفوها. الشاطئ لا من داخل كاين شي بلايص بحال حسب لما يكون البحر راسي وكذا، راه شوية بحال اللي هايج فيه الموجة تاع الحكاية امواج. ها هذه هي السعيدية، مدينة السعيدية. شوف شحال البلاصة اللي كي دايرة شحال تما كيعومو ليها، انتما كتشوفو. ملي كتقرب للباب الأولى، ها انتما تشوفو هنا شحال من واحد. كتقرب للباب الأولى من الجهة الفوقانية تما لك بزاف. ها انتما هاد الجهة، كما كتشوفو. ها انتم جوا على مع الحرارة راه كلشي راه كتبحر. ها كما كتشوف. انتم كتشوفوها كاين اللي يلعبوا كرة، كاين اللي يعوموا في السباحة. كما كتشوفوا جو رائع بين الشوارع تاع الشواطئ تاع السعيدية. الله الله على البرودة. كما كتشوفوا انتم كتشوفوا الناس مبحرة، شي parasol ضرب وشي طابلة، هذاك الهواء تاع البحر ولا هذاك العومة ولا العوم حسن. انتما كتشوفوها، انتم. راه كاين شي بلايص تاع الشواطئ فيهم واحد الضغط كبير، يعني كما نقول واحد الاكتظاظ كبير تاع البشر. يعني راه ما صورش، ما كنتش راك عارف مش تقربهم، كاين اللي يقولك اخويا ما تصورناش، كاين اللي يقول، ولكن اماكن عموميه هذه، واخا نصور واخا عادي normal، راه ماشيش حقاش اماكن عموميه كنا بحال السواق الاسبوعية ولا الشواطئ ولا فين يكون هذاك الاخر، تقدر تصور normal. اماكن عموميه تسمى هذه، اي حاجة ما تقبل عليها، واخا يعني كما نقولوا يعني اماكن عموميه، اماكن سياحية كما نقولوا بحال البص السياحه، صور ما محقش، ما كانش اللي قاعد، ولكن ممنوع هي اللي فيها تصور المنازل تاع الناس وتصور على شي واحد اللي يكون بحذاك ممنوع. ولكن اماكن عموميه راك عارفين تسمى اماكن عموميه هذه. هانتم كما كتشوفوا الاجواء نتاع السعيديه هي هذه. انتم راه واحد الاكتظاظ كبير، واحد الضغط كاين اللي على الكره. ها انتم، ها كما كتشوفوا ها هي الاجواء تاع السعيديه. ها انتم مسكين المترنجر دار خدمتو. ها انتم يخدم من الفور، ها حاضرها. هذا شي واحد اللي يمشي يهملو في الماء. الجو هنا واعر كاع. ها أجواء رائعة. هذه هي السعيدية، السعيدية سياحية تسمى السعيدية في المغرب، راه معروفة السياحية. عندك السعيدية راه معروفة الجهة تاع الشرق، السعيدية وتافوغالت، تافوغالت عاوتاني معروفة حتى الدول الأوروبية معروفة تما. السعيدية كيجيو لها عالم، يجيو الكوار، يجيو لها touristes، ولكن السعيدية اللي كتعمر في الصيف، الموسم تاع الصيف كتعمر المغاربة، تاع المغاربة بزاف، تلقى واحد 200 واحد ولا 300 واحد، ولكن المغاربة تلقى ها انت ما كلشي. ها وريلي شي كاورة في وسط هادو، اي واحد 200 واحد. الكوار كيعمروها في الموسم تاع الربيع اللي يكون هنا، الكوار ما يبغيوش مع الشاش هذا، ما عندهمش مع الكوار، الكوار كيبغيو ال calme. علاش عقلية كاورية كيهز الكرفان تاعو ويمشي شي بلاصة واحد الكرفان تاعو في الماء، ها متجول متنقل، يمشي لتافوغالت، يمشي عندو الكرفان تاعو كيطلع. هاش تسماو العقلية كاورية كما كتشوفو هنا. لا الضغط في الماء وقع شي حاجة، شوفو البصل كي داير عاوتاني. خلاص، ها الناس كتعاود تسبح، السباحة يا خالي. ها انتم، ها انتم هاد الجهة شوية خاوية، شفتكم على الجهة اللي عاوتاني راه عامر، شفتكم على حساب بلايص هذاك، ما عرفتش علاش هاد الجهة خاوية. ها انتم كما كتشوفو هاد الجهة فاش رانا واقف، ها انتم خاوية، تقول هاد يعني كيبان الصورة تشوف ولكن عندك كاين حاجة قليلة، هي واحد 13 ولا شي حاجة ولا 10، ولكن هاد الجهة هادي ها انتم عامرة بزاف. واحد انا نقدر كنشوف بلايص ما تلقاش فين توقف منها. ها انتم عاد راه هي واحد الجهة كما كتشوفو عامرة تبارك الله، ولكن هاد الجهة اللي راه على يدي اليمين خاوية الصور، ركبت ليها ودرنا حتى التصوير تاع ماشي راني en face الشمس باش تصور en face. ها انتم هاد البلاصة اللي ناقص على يدي اليمين، على يدي اليسار، يدي اليسار ها انتم عامر. هي هادي الأجواء تاع السعيدية، راه كاين اللي في البحر، كاين اللي هو يمشي شوية في الرملة. الجهة اللي فيها راها كلها خاوية. ها انتم هي هادي كما كتشوفو، ها انتم خاوية حدود، ما كانش لي عم عرفتو الحدود، لا ما عرفتو شنو هما الحدود. هادي راها فوق الحجر، حدود ما بين المغرب والجزائر. ها هي تعتبر هي تاع الجزائر، هذاك راه ال port تاع الجزائر، هذاك الحجر اللي كما كتشوفو. كما كتشوفو. الى اللقاء.